المصححين الوطني والجهوي هاد الايام. Le Proteus Conanthophis le con. ولدي يا ولدي يا ولدي، منين كتجيب هاد الهضرة هادي؟ شنو هاد الكلمات هادو؟ Le Proteus، شنو هاد le Proteus؟ شنو ولدي هاد le Proteus؟ ها ال Proteus. Le programme il est comme ça avec lui you are very good. اولدي علاش كتخلط بين الفرونسي و l'anglais؟ علاش اولدي كتخلط بين الفرونسي و لا حول ولا كنبغيو نتعاملوا ولكن لا حول. الو، علاش كتعيطي لي؟ واش انا بنت لك مسالي دابا؟ شنو عاوتاني نجيب الخضرة؟ شنو بغيتي؟ شنو؟ بطاطا ومطيشه. شحال؟ 5 كيلو ديال البطاطا، ها هي. 3 كيلو ديال الخيزو، ها هو. 10 كيلو ديال لا 10 ما 10 ما كنحطش انا 10، زعما 10 ما عندنا كلشي، انا 10 كلها ما عندنا كلشي 10. ديري 8، ديري 8 كيلو، 8 كيلو، 8 كيلو ديال الخرشيف. صافي زيد شي حاجة، زيد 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 زيد. 3 كيلو اخرى، 3 كيلو ديال البطاطا اخرى. ذهبت انا وامي الى المطبخ، الى المطعم، واكلنا الدجاج المقليه والبطاطس المشويه، وذهبنا وكان كل شيء لذيذا. كتشهيني ها، كتشهيني ها. ها بطاطا. حميد جربة. ولدي هاد السمية واش غا عبد السلام الحزب. ولدي حشومة حشومة ولدي، شنو هاد السمية هادي؟ سعيد بناني. خويا 15. بناني 15. يا واضع الصفر تأمل في وضعه وارحم أخاك ولو بالمعدل. نزار القباني وما دارهاش. ها واحد الصفر تأمل فيه نتايا. ها واو واو شحال كاتبه هادي. ها هادشي كله دابا انا غنصحح هادشي كله. واش بنتي انا عندي الوقت باش نصحح هادشي؟ الا كنتي بنتي كتشوفيني وسحب لك انك كتبتي هادشي كله باش نعطيك النقطة. عزيزي المصحح، عزيزتي المصححة، إلا كنتي في رمضان مرمضن ومعصب وما فيك ما يصحح، هذا ما كيعنيش على انك تحط نقط كارثية اولا ما تصححش مزيان، حيت ديك الخدمة اللي كدير راه ماشي فابور اولا كدير عمل تطوعي اللي تقد تعطيش فيه، ولكن ديك الخدمة راه كتخلص عليها وكتاخذ عليها الفلوس، فلهذا خصك تخدم على نيتك وتخدم بالضمير ديالك وتصحح داك الشيء على حقه وطريقه. حنا ما نكذبوش، كاين ديال شي تلاميذ لعفوا لا، كاين كيحمقوا كيديروا شي اخطاء بليده جدا، ولكن مع الاسف يعني تعامل شوية. تخيل معايا دابا شي بوكرش حتى هو بحالك ما عاطيش اهمية كبيرة للتصحيح، اولا ما كيصححش مزيان، اولا ما كيعطيش نقطة اللي يستاهلها التلميذ، والورقة اللي جات فيه هي الورقة ديال ولدك اولا بنتك. هنا يكون على يقين انك تتمنى انه يعطيها نقطة مزيانه، وتتمنى انه على الاقل يصحح لها الورقة بطريقة جيدة ويتعامل معها. فلهذا ما ضيعش الواحد ديك المدة الكبيرة اللي دوزها وهو كيخدم باش يجيب ديك الكرتونه في 5 دقائق اللي كتكون قبل المغرب. Donc كما تبغيت انت ولدك اولا بنتك يتعاملوا معاهم نهار صحيح، حتى انت تتعامل مع ولاد الناس. Bon، انت ولا انت اللي كتشوفي هذا الفيديو، ما تنساش تبارطاجي معاك la vidéo باش يوصح للمصحح نهار رمضان. عمي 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 عمي، وتعامل معنا بالرجوله، راه impossible نسقط في الباك.